بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وفيديو جديد من سلسلة اعتراف خطير. الاقتباس اللي هنقرأ منه النهاردة من كتاب رائع جدا ومهم جدا وأكاديمي جدا، وفيه معلومات صادمة كتير جدا بالنسبة للمسيحيين التقليديين. كتاب اسمه العهد الجديد نظرة أرثوذكسية، وبالتالي ده مرجع المفروض انه بيمثل التصور الأرثوذكسي، لكنه مش التقليدي الإيماني، لا ده التاريخي. والتاريخي بمعنى انه رجوعا لكلام الآباء وايه اللي حصل فعلا وفق تاريخ المسيحية المبكر. مرجع العهد الجديد نظرة أرثوذكسية للمؤلف الأب ثيودور ستيليانوبولوس. عنوان النص الأصلي The New Testament An Orthodox Perspective، Holy Cross Orthodox Press ومش عارف مين. نقله إلى العربية الأب أنطوان ملكي. في الصفحة رقم 22، رغم إن الكتاب بيتكلم تحديدا عن العهد الجديد، إلا إنه بيعطينا تعريف للكتاب المقدس تحت عنوان الكتب اليهودية والمسيحية المقدسة. احنا اتكلمنا قبل كده عن فكرة إن حاجة اسمها الكتاب المقدس ده مش موجود في الوجود، وبالتالي من أصعب الحاجات اللي انت ممكن تعملها في حياتك انك تضع تعريف للكتاب المقدس. عرف الشيء غير المعرف غير المحدد، لان احنا قلنا ان الكتاب المقدس بالنسبة للبروتستانت غير الكتاب المقدس بالنسبة للكاثوليك، غير الكتاب المقدس بالنسبة للأرثوذكس الشرقيين، غير الكتاب المقدس بالنسبة للكنيسة الحبشية. فايه الكتاب المقدس؟ هنا المؤلف بيقول الآتي: يؤلف الكتاب المقدس مكتبة كاملة من الأسفار المقدسة المكتوبة في فترة تمتد حوالي 1000 سنة. 1000 سنة ده من إمتى لإمتى يعني؟ هو سيدنا موسى عاش إمتى؟ ما احنا قلنا بقى إن الإيمان التقليدي حاجة والتاريخ حاجة. الإيمان التقليدي بيقول تقريبا إن سيدنا موسى عاش في القرن ال13 قبل الميلاد. فيبقى لو الأسفار بتاعت سيدنا موسى، الأسفار موسى الخمسة كتبها سيدنا موسى فعلا، يبقى الكتاب المقدس عمره أكتر من 1000 سنة، حوالي 1400 سنة، لأن أنت عندك 13 قرن قبل الميلاد وقرن بعد الميلاد، يبقى 1400 سنة، أو على حسب بقى سيدنا موسى هيبقى مولود إمتى. وبيفصل الكلام ده من القرن العاشر قبل الميلاد إلى الأول بعده، وسيدنا موسى كان عايش في القرن العاشر قبل الميلاد. ما علينا. وضعت الكتابات المختلفة بالعبرانية واليونانية وبعض الأجزاء بالأرامية، وشرحنا الكلام ده قبل كده. قلنا إن أغلب العهد القديم مكتوب بالعبري مع بعض الأجزاء الأرامية، وفي أسفار كاملة في العهد القديم مكتوبة باليونانية مش لاقيين أصلها العبري، وكل العهد الجديد بلا استثناء مكتوب أصلا باليونانية. يبقى لغات الكتاب المقدس الأصلية العبرانية واليونانية وبعض الأجزاء بالأرامية. كويس. الجملة بقى اللي احنا عايزينها: وفي الأغلب ألفها كتاب مجهولون. ده هنا بيتكلم عن ايه؟ عن الكتب اليهودية والمسيحية المقدسة. الكتاب المقدس في الأغلب. في الأغلب يعني إيه في الأغلب؟ هقول لك أنا. أولا هنقسم الكتاب المقدس للعهد القديم الكتب المقدسة اليهودية، والعهد الجديد الكتب المقدسة المسيحية. حلو الكلام؟ حلو. بالنسبة للعهد القديم نعرف مين من مؤلفي الأسفار المقدسة؟ تقريبا ولا حد. تقريبا أغلب العهد القديم مجهول. أسفار موسى الخمسة مجهول. الأسفار التاريخية زي ما قلنا قبل كده في مرجع سابق مجهول. طب الأنبياء الكبار والصغار غالبا برضو ان الاسم اللي بينسب له السفر ده الشخصية المحورية للسفر اكتر مما هو كاتبه. فيبقى عندك تقريبا كل العهد القديم مجهول. بالنسبة للعهد الجديد الاناجيل الاربعة مجاهيل، اعمال الرسل مجهول، رسائل بولس والله في بعض الاسفار العلماء بيقولوا فعلا كتبها بولس، يمكن هو ده الجزء الوحيد في الكتاب المقدس ككل ان في تقريبا 7 أسفار بولس فعلا هو اللي كتبهم من رسائل بولس. طب الباقي يبقى بالفعل لما تيجي تصف الكتاب المقدس ان في الاغلب الفها كتاب مجهولون، ده ينطبق بشكل كبير. مش هقولك بقى بنسبة فوق 50%، لا كده ظلم. احنا عندنا مثلا ان الكتاب المقدس 73 سفر بالاسفار القانونية التانية. الاسفار القانونية التانية تبع العهد القديم مجاهيل. يبقى انت عندك حوالي
7 أصفار من 73 صفر يبقى نسبة كام في المية؟ نفتح الكالكوليتر. 7 على 73 في المية يعني حوالي 9.5%. 10% من الكتاب المقدس احنا عارفين مين اللي كتبه. النسبة دي ممكن تزيد لو انت نسبت البولس بدل 7 يبقى 14، يبقى بدل 10 هيبقى 20%. يبقى احنا بنتكلم ان الكتاب المقدس مجهول الكاتب بنسبة من 80 ل 90%. 80% منه مجهول، ده على أفضل تقدير، لأن أسوأ تقدير هيبقى 90% منه مجهول. يعني بمعنى اللي احنا نعرفه من الكتاب المقدس على أسوأ تقدير 10%، على أفضل تقدير 20%. أنا مش قادر أفهم إزاي نقدر نثق في كتاب هذا حاله باعتراف علمائه إن أولا الأسفار عليها خلاف ما بين اليهود وبين المسيحيين، وفوق ده كله في الأغلب ألفها كتاب مجهولون عاشوا في ظروف تاريخية معينة وعالجوا أمورا مهمة بالنسبة إلى جماعتهم الدينية. لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجابني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بهذا الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون أو بيبال، أو حتى قم بالانتساب للقناة. ستجد اللينكات كلها تحت في وصف الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.